اضرب 3 ملايين، كم حسنه يجيك بيها؟ مسابقة العيد 3 مليون دينار عراقي، سمكة وزن 2.5 كيلو. وهذا النفر المقلي، صور لي، هو اللي يخلصهم يربح 3 مليون دينار عراقي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. اللي ما متابعنا خلي يتابعنا، واللي يسوي لنا اكبر عدد من المشاركات لهذا الفيديو يفوز ويانا موبايل بقيمة 250 الف دينار عراقي مقدم مطعم ومسقوف ابو جنة. اختصاص المطعم فقط اسماك، شوي وقلي ومطبق سمك، وسمك على تمن. موجود صاله مال عوائل وصاله مال الشباب، موجود توصيل مجاني لكافة احياء الموصل. اللي ما متابعنا خلي يتابعنا. اعيد واكرر، هاي المسابقة مال عيد من زاخو للفاو، اللي يحب يشارك يربح ويانا 3 مليون دينار عراقي. بس تعال صور لي الكيك. شنو رايك جدو؟ والله عشان الله ترى الطيبة هي 3 ملايين، ما احسن يصيبك اجر والله يكتب لك بها حسنات، والحسنة بعشرة من امثالها. اضرب 3 ملايين، كم حسنه يجيك بها؟ ما تشتهي انت جدو؟ ما تشتهي؟ هذا يجي واحد الشكل جرها وظل فايت وجرى 3 ملايين لطشها. احنا ايش نقبل موالاة هذا؟ هاي مسابقة جدو. في مسابقة شوية قلل من هذا حتى نسابق. يقول خلي 3 ملايين. لا تنسوا، اللي ما متابعنا خلي يتابعنا، اخوكم وخادمكم انا وبخيل ما يصلي على النبي. تنويه بسيط، اللي ما يخلصها كل شيء ما يخسر، الاكل مجاني من مطعم ومسقوف ابو جنة. تريد تشارك، الرقم والاسم والعنوان. اخوك وخادمك اني وبخيل ما يصلي على محمد وال محمد. شلون يجي جدو بالاداء؟ والله فاخر فاخر ما شاء الله. هسه عشيتك على حسابي جدو بلا مني، يلا وكيل نفر ب 10,000 دينار. 3 ملايين مال مسابقة 10,000 دينار بينت، يعني جمل ما بين، بقايا بينت. البقايا هاي شفتها بعينك، وال3 ملايين هاي ما ما بينت. عاد عيرك بلا مني يا جدو، الله وكيل على حسابي. إيه. تدلل. كبسة ال 10,000 دينار ولا إيه، هسه 3 ملايين هاي وين وين تجيب؟ خلينا نلطشها احنا الاقربون اولى بالمعروف. جيب انا وشنا هي. انت ليش ما الله يهديك وتسجل بيتك باسمي جدو؟ هسه اسجله، عشان اسجل منك. تضرب الاخضر واليابس وتخلينا قاعدين على حميد المجيد.